السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة بنعمل مراجعة لسنسور كيت بتستخدم في تطبيقات ال IoT من إنتاج شركة نورديك سيمي كوندكتور. نورديك ثينجي 52 عبارة عن سنسور كيت من إنتاج شركة نورديك سيمي كوندكتور. السنسور كيت دي عبارة عن كتاية بتحتوي على العديد من السنسورز الأساسية زي الموشن سنسورز، زي الانفايرومنت سنسورز، زي مجموعة من السنسورز الكتيرة. الهدف من كده أو الهدف من تجميع السنسورز دي في سنسور كيت إن أنت تقدر تستخدمها في تطبيقاتك أو تربطها مع التطبيقات بتاعتك. طيب الهدف من نورديك ثينجي 52 انك تربطها بمشاريعك. اللي بيميز السنسور كيت دي ان انت مش محتاج اي كودينج، مش محتاج ان انت تكتب كود نهائيا، لان بتدعم جميع البلاتفورمز الموجوده زي الاندرويد، زي الاي او اس، زي كمان الويب. السنسور كيت دي ليها تطبيق جاهز بتقدر ان انت تستعرض المزايا بتاعتها وتستعرض الخصائص بتاعتها من خلال التطبيق ده. كمان ليها SDK جاهزه تقدر ان انت تعدل على الفيرموير بتاع السنسور كيت دي وتقدر تضيف له حاجات. كمان انه بيحتوي على شريحة اللي هي الشريحة الرئيسية في السنسور كيت ده هي NRF52. الشريحة دي بتستخدم البلوتوث لو انرجي او البلوتوث 5. يعني ايه بلوتوث 5 وهيفرق معايا ايه الرقم اللي جنب البلوتوث ده؟ البلوتوث ليها جنريشن، ليها اجيال 1 و 2 و 3 و 4 و 5. كل اما الجنريشن ده او الجيل ده الرقم بتاعه بيزيد، بيعني 3 حاجات اساسية او بستفاد من 3 حاجات. اولا الداتا ريتس بتاعتي او معدل نقل البيانات بتاعتي بيزيد. تاني حاجة الباور كونسامشن او معدلات استهلاك الطاقة بتاعتي بتقل. تالت حاجة الانكريبشن او الداتا انكريبشن او عملية تشفير البيانات او عملية تشفير البيانات بتزيد وبتبقى أأمن في التعامل مع البلوتوث ديفايسز. ان شاء الله في حلقة النهاردة هنستعرض الخصائص الفنية للسنسور كيت ده او النورديك ثينجي 52، وكمان هنشوف الجيتنج ستارتد بتاعة الموديول، وهنشوف تطبيق بسيط جدا باستخدام ال FTTT. في الجزئية دي هنبدأ ان احنا نستعرض الخصائص الاساسية بتاعة النورديك ثينجي 52 او الخصائص الفنية. زي ما احنا شايفين والكلام اللي اتكلمنا عليه قبل كده ان النورديك ثينجي 52 مبنية على الشريحة NRF52 البلوتوث 5 سيستم اون تشيب، واتكلمنا على الخصائص بتاعتها. السنسور كيت دي بتتميز بالعديد من المزايا اللي تؤهلها ان هي تستخدم في تطبيقات الاي تي. اول حاجة في الفيتشرز اللي هي السايز بتاعها صغير 6 في 6 سنتيمتر، تمام، وبتحتوي على رابر كيس او اوفرلاي او طبقة مطلية من المطاط بتحمي الجسم بتاع السنسور كيت. كمان بتديله شكل او مظهر جمالي. الحاجات الكويسة جدا اللي عجباني في الموديول ده ان هو ليه مستقبل كبير مع شركة نورديك سيمي كوندكتور. الشركة بتبني عليه امال كبيرة جدا في الفترة الجاية، وان هو ليه تحديث مستمر وليه ديفلوبمنت تيم شغالين على الموديول ده بكل جهدهم علشان يطوروا من الموديول ده ويخلوه يلائم تطبيقات الاي تي. كمان انه بيستخدم بلوتوث لو انرجي 5. البلوتوث 5 ده الباور كونسامشن بتاعها او الباور افيشنسي بتاعتها عالية جدا، استهلاكها في الطاقة قليل جدا. وده هيفيدنا في ايه؟ انه هيطول الزمن بتاع البطارية اللي موجودة في السنسور كيت او في النورديك ثينجي 52. النورديك ثينجي فيها بطارية ليثيوم ايون بسعة 1400 ملي امبير اور، ودي بطارية كبيرة ليه؟ لان البلوتوث 5 بيستهلك كمية طاقة قليلة جدا. كمان بتتميز بان انت عندك مخرج مايكرو يو اس بي، فجميع التشارجرز بتاعت الموبايل فون بتاعك او التليفون بتاعك او الموبايل بتاعك هتدعم ان هي تشحن السنسور كيت دي. كمان الموديول ده بيتميز ان فيه كلاود كونكشن. الكلاود كونكشن ده باستخدام الكونكشن اللي اسمها FTTT، هنتكلم عنها ان شاء الله في نهاية الحلقة بتاع النهاردة، وهنشوف ازاي نعمل بقى او نربط تطبيقات باستخدام الانترنت ان احنا نكنترول حاجة. كمان ان الموديول ده فيه environment sensors، مجموعة من السنسورز زي temperature sensor، زي humidity sensor حساس قياس درجة حرارة، حساس للرطوبة، pressure الضغط الجوي، air quality بيشوف لك كمية CO2 اللي موجودة في الجو قد ايه، part per million كم جزء في المليون من الجو المحيط بيك يحتوي على CO2. كمان فيها color and light
النقطة اللي بعد كده وحاجة مهمة جدا، ان انت عندك 9 axis motion sensing، عندك accelerometer، عندك gyroscope، وعندك compass. فانت بالنسبة للابليكيشن اللي بتستخدم الموشن سensing، انت عندك وحدة متكاملة تقدر ترصد حركة الموديول بكل سلاسة في ال 3D. كمان عندك سبيكرز. السبيكر الموجود في السنسور كيت دي او في النورديك ثينجي يقدر يشتغل على مقاطع 8 بت سامبلينج ريت 8 كيلو هرتز. الهدف من السبيكر ده مش ان انت تشغل اغاني او تشغل اي مقطع موسيقي، الهدف ان هو يديلك، ممكن ان انت تستخدم ده كبازر، كحاجة بتنبهك من حاجة معينة. علشان كده هم ما اهتموش ان هم يعلوا البيت ريت بتاع السبيكرز دي. كمان عندك مايكروفون ستريمينج. السنسور كيت دي بتحتوي من الداخل على مايكروفون. الميكروفون ده تقدر ان انت تستخدمه تبث الاحداث اللي بتحصل او الاصوات اللي بتحصل حوالين الموديول، تقدر ان انت تبعتها للموبايل بتاعك وتسمعها على التطبيق اللي موجود على الموبايل بتاعك. كمان فيها RGB LED، تقدر ان انت تستخدمها او تغير الكالرز بتاعتها على حسب ما انت عايز، وده بيديلك شكل جمالي للسنسور كيت دي. ممكن تستخدمها كزينة كمان على المكتب بتاعك في الوقت اللي انت متستخدمش فيه الموديول. كمان ان انت متاح عندك ال SDK لو انت عايز تعمل development للفيرموير او عايز تعمل development لل SDK تقدر تعمله بسهولة، سواء الابليكيشن اللي على الاندرويد او الاي اس تقدر تعدل الكلام ده بسهولة لان كل ده open source. كمان عندك ميزة كويسة جدا، عندك OTA او over the air device firmware update، تقدر تعمل تحديث للفيرموير بتاع السنسور كيت دي عن طريق الموبايل بتاعك او عن طريق الابليكيشن اللي على الموبايل بتاعك. المفروض ان اول خطوة من خطوات ال getting started ان احنا نعمل unboxing للنورديك ثينجي 52. زي ما احنا شايفين ده البوكس اللي بيجي فيه النورديك ثينجي 52. زي ما قلنا ده البارت نمبر بتاع النورديك ثينجي 52، وزي ما قلنا ان هي based on ال NRF52 system on a chip. طيب نبدأ ان احنا نفتح البوكس ده. زي ما احنا شايفين النورديك ثينجي 52 دي الليثيوم ايون باتري، البطارية بتاعتنا الليثيوم ايون 1400 ملي امبير اور. وده الرابر اوفرلاي بتاع السنسور كيت او بتاع النورديك ثينجي 52. وده ال RGB LED. وده السبيكر بتاع السنسور كيت. وده المايكرو USB. ده المايكرو USB اللي بتعمل من خلاله تشارجينج، تقدر تشحن السنسور كيت من خلاله. طيب اول خطوة عملنا انبوكسنج. تاني خطوة المفروض ان احنا نشيل الاوفرلاي او الكفر ده او الرابر كفر ده من على الموديول علشان نوصل للسويتش او الباور سويتش بوتون. فهنشيل الرابر كيس ده بكل سهولة كده. ده هو الرابر اوفرلاي او الرابر كيس. وده مش عارف هيبان ولا لأ. زي ما احنا شايفين دي ال NRF52، دي ال System on a Chip، دي المين IC. وده بوش بوتون. لما انت بتركب الكفر ده المفروض بتضغط على اللوجو بتاع نورديك، بيضغط على البوش بوتون ده علشان ممكن تستخدمه في حاجات تانية. اول حاجة على اليمين خالص ده اللي بوصل بيه الديباجر او البرنر بتاعي، اللي بقدر احرق الفيرموير على الموديول بيه او اعمل ديباجنج للسوفت وير او الفيرموير اللي انا عايز اجربه على السنسور كيت دي. تاني حاجة المايكرو USB ده بقدر من خلاله اشحن السنسور كيت. تالت حاجة الباور سويتش ده اللي بقدر اشغل الموديول منه. فالمفروض ان الخطوة التانية دلوقتي ان انا هضغط على الباور سويتش ده.
لو احنا شفنا الباور سويتش ده اهو، هتلاقيه على اليمين، هجيبه انا كده على الشمال اهو بالشكل ده. المفروض اول ما انا بضغط عليه بلاقي السنسور كيت بتبدأ ان هي تدي فلاش كده. الخطوة اللي بعد كده ان انا امسك الموبايل بتاعي، ادخل على الاب ستور او الجوجل ستور. شوف انت عندك بقى اندرويد او اي او اس اهو. اول ما اكتب نورديك ثينجي، اول اقتراح في الاقتراحات اضغط عليه، هو ده الابليكيشن. اضغط اوبن، طبعا هو منتظرني. اضغط كونتينيو، اضغط كونتينيو من تحت، هبدأ الاقي مكتوب connect to a thing. هقول له سكان. طبعا اتاكد ان الموديول بتاعي بيفلاش زي ما احنا شايفين. لو بطل فلاش وانت فاتحه يبقى دخل في السليبنج مود، المود اللي او وضع توفير الطاقة، فهو بيبقى خامل او وضع الخمول بالنسبة له. فبتعمل تشيك كده، بتهز الموديول ببساطة فبتلاقيه بيويك اب مرة تانية. هنعمل سكان. طبعا هيطلب مني ان انا افعل البلوتوث في الموبايل بتاعي، اقول له allow turning bluetooth on زي ما احنا شايفين ال available devices. تمام. طبعا علشان انا مسميها من قبل كده عرفة فظهر الاسم بتاعها السابق يعني، فهختار. طبعا لو انت اول مرة تستخدمها هيطلب منك اسم، او زي ما احنا شايفين ثانج نيم. بعد كده اضغط confirm واضغط get started. زي ما انا شايف دلوقتي دي القراية بتاعة مجموعة السنسورز. ده قراية التمبريتشر سنسور، درجة الحرارة بتاعة الغرفة دلوقتي 33.64 degree celsius. وده الضغط الجوي بتاعك. تمام. وده الهيوميديتي relative humidity 67%. وده الاير كواليتي سنسور، بيقولك ان نسبة ال CO2 اللي موجودة دلوقتي في الجو هي 400 part per million، جزء في المليون. وده ال other gases، وده اللون او المفروض الكالر بتاع ال RGB LED. تمام. لو جينا نبص نستعرض كده هنلاقي التمبريتشر رسم لك كيرف كده لدرجة الحرارة والتايم. نبدأ كمان لو عايزين طبعا نشغل او نأكتف سنسور او نعمل له ري اكتيفيت، بنضغط على التشيكس دي بنشيلها، فالسنسور ده بيتعمل له ري اكتيفيت. مثلا لو انا ضغطت على التمبريتشر هيعمل دي اكتيفيت للتمبريتشر سنسور، فزي ما احنا شايفين معمول له ديسيبلد اهو. لو عايز اعمل له اكتيفيت مره تانية اضغط على التشيك بورد ده هيبدأ يعمل له اكتيفيت مره تانية. لو ضغطت على المين منيو دي هلاقي ان انا في جزئيه الانفايرومنت، في التاب بتاعه الانفايرومنت. لو ضغطت على اليوزر انترفيس هيديني ان انا اقدر اعمل كنترول على ال LED color. البورون ستيت زي ما قلنا فيه هنا بوتون. شوف لو انا ضغطت عليه زي ما انا سمعت حصل نوتيفيكيشن كده بالبورون ستيت بريزد. لو انا شلت ريليزد. نبدأ ندخل على تاب اخرى وهي الموشن. طيب لو انا ضغطت فوق هنا لو ضغطت فوق هنا وفعلت ال 3D موشن زي ما انا شايف الحركة بتحاكي حركة السنسور كيت. ده بالنسبة لل 3D. طيب لو نزلنا تحت كده بالنسبة للموشن سنسورز الستيب كاونتر، هتلاقي عندك في الموشن سنسور ستيب كاونتر، وهتلاقي عندك تاب سنسور، وهتلاقي عندك هيرنج اللي هي البوصلة والاورينتيشن بتاع الموديول. زي ما احنا شايفين القيم المختلفة. الديوريشن الستيب كاونتر ده بيحسب لك انت مشيت كام خطوة عن طريق ان انت بتمسك الموديول في ايدك وانت ماشي. حركة التأرجح بتاعة ايدك بتعد مجموعة الستيبس اللي انت بتعملها. طيب بالنسبة بقى للتاب سنسور
ده عبارة عن ايه؟ لما بخبط على اي جنب من الاجناب، طبعا انت عندك هنا 4 اجناب زي ما انت شفت، بيقولك الدايركشن باك، بيقول لي الخطة في انهي جنب من الاجناب. بعد كده طبعا عندك كامبس، تقدر ان انت تستخدمها ان انت تعرف الاتجاهات بتاعتك. واخر حاجة الاورينتيشن بتاع السنسور كيت بتاعك. طيب نبدأ ندخل بعد كده على الساوند. طبعا اقدر اعمل مايكروفون ستريمينج من هنا، تمام، واقدر اسمع. لو انا عملت مايكروفون ستريمينج زي ما احنا شايفين، انا مش عارف احنا ممكن نسمع حاجة زي كده ولا لا. ايوه. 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 طبعا هو بيبث اللي موجود حواليه، الاصوات اللي موجودة حواليه، وبسمعها عن طريق الموبايل دلوقتي. اوقف وابدأ اشغل موديول كسبيكر جاهزة مثلا اهو، وهكذا مجموعة سامبلز.